لو انت حاسس انك تايه ومش عارف تعمل ايه في حياتك، فممكن الفيديو ده يكون اهم فيديو يعدي عليك على السنة كلها. لان التوهان مش معناه ان حياتك انتهت، ده بالعكس خالص، معناه انك لسه ما لقيتش الطريق الصح اللي تمشي فيه. وصدقني انا كنت في نفس المكان ده. ازيكم يا شباب، انا هدى احمد وده فيديو جديد وفلوج جديد. هنتكلم عن التوهان. عارف اصعب احساس ممكن يعدي على اي حد هو ايه؟ انه يصحى الصبح وما يبقاش عارف هو بيعمل ايه، وكل ده لمين؟ بيقوم من النوم ويمسك الموبايل ويقعد يقلب في الريلزات لحد ساعة وساعتين لحد ما اليوم ما يخلص، ويجي لما ينام يحس ان هو ما عملش اي حاجة في اليوم خالص. ولو سألت نفسك هو انا رايح فين، مش هتعرف تجاوب. بس خليني اقولك، انت مش تايه عشان انت غبي ولا قدراتك غبية، انت تايه لانك ماشي من غير اي اتجاه خالص. بص يا صاحبي، تخيل انك ركبت عربية وفضلت سايق طول اليوم، لكن ما عندكش عنوان رايح له. هتفضل تلف في كل الشوارع ومش هتبقى عارف انت رايح فين. وده بالظبط اللي بيحصل في حياتنا. احنا بنصحى، بناكل، بنقعد على السوشيال ميديا شوية، نطلع مع صحابنا وننام. لكن الموضوع كله هو فين الهدف من ده كله ايه؟ انا كنت فاكر زمان ان المشكلة في الظروف، لكن طلع الموضوع غلط خالص. مرة اقول الدراسة، مرة اقول الفلوس، مرة اقول الناس، مرة مش هيبقى عندك أي حاجة تعرف تقدمها ولا تعملها. بس اكتشفت إن أكبر مشكلة إني كنت مستني الناس والحياة والظروف هي اللي تقول لي أعمل إيه، ولما استنيت مفيش حاجة حصلت. أغلب الناس فاكرين إن الشغف بيجي أول حاجة، وده طبعا مش صح خالص. لان انك تشتغل على نفسك هو اللي بيجيب الشغف اصلا. ابدأ الاول، حتى لو خايف ولا متوتر ولا مش عارف انت هتعمل ايه. اهم حاجة انك تبدأ حتى لو مش عارف هتكمل ولا لا، لان طول ما انت واقف مكانك عمرك ما هتعرف انت بتحب ايه ولا انت شاطر في ايه. عارف ليه السوشيال ميديا بتخليك تايه اكتر؟ تعال اقول لك ليه. لان حرفيا كل دقيقة بتشوف ناس عايشة في حياة افضل واحسن. الناس مش هتيجي وتطلع لك الوحش اللي في حياتهم، بيطلعوا لك الحياة الكويسة اللي بيعملوها. مثال مثلا، يعني واحد بيطلع لك هو في الجيم بيوري لك عضلاته، يعني اكيد هتبقى عايز تعمل زيه وانت لسه واقف في مكانك. واحد بيسافر، واحد بيطلع فلوس، واحد بيقدم محتوى، وهكذا. فتبدأ تحس انك متأخر. لكن الحقيقة انت مش في سباق مع حد خالص، انت في سباق مع نفسك انت، النسخة القديمة اللي انت كنت عليها. بدل ما تقعد تقارن نفسك بالناس، قارن نفسك بنفسك امبارح. اسأل نفسك سؤال واحد بس: انا النهارده احسن من امبارح؟ الجواب يا ايوه يا لا. لو الجواب ايوه يبقى كمل زي ما انت ماشي، يعني ما تقلقش. ولو لا يبقى غير حاجة واحدة بس. مش لازم تغير حياتك كلها، ابدأ بعادات صغيرة. اصحى بدري، اقرأ 10 صفحات، انزل الجيم، اتمشى نص ساعة، اقفل الموبايل خالص لو مثلا ساعتين في اليوم او ساعة. مع الوقت هتلاقي نفسك اتعودت على كده. والحاجات الصغيرة دي هي اللي بتبني الحاجات الكبيرة اللي انت عايز توصل لها. واعرف ان التوهان مش عيب، ده كل الناس بتعدي بالمرحلة دي. الفرق الوحيد هو ان في ناس اصلا بتبقى مستنية ان حد يجي يطلعها من التوهان اللي هم فيهم، وفي ناس بتقرر تقوم وتشد حيلها مع نفسها. ومش لازم تبقى واثق 100%، لا، انت لو 1% عسل عسل. مع الوقت هتلاقي نفسك توب التوب. لو كل يوم خطوة، بعد سنة من دلوقتي هتبص لنسختك القديمة وتقول مين ده. انت حرفيا مش هتبقى حابب النسخة القديمة، وهتلاقي نفسك اتغيرت كتير. وفي الآخر أظن إن أنا اتكلمت كتير. تعالوا ننزل الجيم، ناخد تمرين كتف ودراع ونيجي نتكلم. فما ظنكم برب العالمين فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما خلص الجيم دلوقتي اهو يا شباب. واكلمكم وبس كده يا شباب، لسه راجعين اهو من الجيم. مش حابب اقول لك غير حاجه واحده بس، محدش هيعيش حياتك غيرك ومحدش هيحقق احلامك غيرك انت برضه. فما تستناش من الناس ان هم يساعدوك ولا يشدوك، غير من نفسك انت الاول وما تستناش الوقت المثالي. ابدأ باللي في ايدك وباللي تقدر عليه. يمكن الخطوة الصغيرة اللي هتعملها النهاردة تبقى السبب ان حياتك كلها هتتغير بعد كام سنة. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش الفولو واللايك والكومنت الرايق يا اخويا. حابب اقول لك حاجة، وافتكر ان الطريق مش بيبان كله من اوله، لكن اول خطوة هي اللي بتخليك تشوف الطريق كله. وبس كده يا شباب، خلصنا الفيديو. ولو الفيديو عجبك وخلاك تفكر حتى لو دقيقة واحدة مثلا، اعمل لايك في القناة واشتراك، لان رحلتنا هنا هي ان احنا نبقى احسن نسخة من نفسنا ونطور من نفسنا اكتر. واكتب لي في الكومنتات ايه اكتر حاجة مخلياك انك تايه او حاسس انك تايه، يمكن كلامك يساعد حد غيرك. ويلا بينا يا شباب، اشوفكم في يوم الخميس الجاي.